هو ايه حكايه الجلاليب اللي انتشرت على النت وعلى التلفزيون فجاه دي؟ يعني نلاقي عمرو اديب طالع البرنامج بتاعه بجلابيه، كل بلوجرز السوشيال ميديا لابسين الجلابيه، هو ايه اللي حصل بالظبط؟ الاعلاميه سمر فوده بنت المؤرخ والمفكر الراحل فرج فوده نزلت بوست على النت بتعلق فيه على صوره ازعجتها جدا، والصوره دي كانت صوره الحاج رشاد ابن قنا هو ومراته وهم رايحين يزوروا المتحف المصري الكبير، وطبعا الراجل رايح بالجلابيه الصعيدي ومراته رايحه بالزي التقليدي بتاعها وبيمارسوا حياتهم الطبيعيه خالص. فهي كتبت في البوست مع كامل احترامي ليهم ولشخصيتهم، بس ده مش لبس المصريين. فين شياكه المصريين في الاربعينات والخمسينات؟ ده احنا كنا اشيك من ملوك انجلترا وامراء باريس. فتعالوا نعرف اكتر مع بعض عن الاختراع المصري، تراث وهويه المصريين اللي بتمتد من الاف السنين. الجلابيه اقدم جلابيه في العالم وفي التاريخ بترجع لمصر القديمه، وتحديدا توب طرخان، والجلابيه دي بيوصل عمرها لاكتر من 5000 سنه. توب طرخان هو اقدم توب متفصل ومتخيط في التاريخ، والتوب ده اكتشفوه في مقبره طرخان جنوب القاهره، وده اللي بيوثق ان اول شعب في الدنيا كان بيستعمل الابره والخيط والهدوم المنسوجه عشان يلبسها هم المصريين القدماء. علماء الانثروبولوجيا زي إيريك جونسون في دراسه سنه 94 عن سكان وادي النيل ذكر ان الجلابيه المصريه هي اقدم واكبر نموذج لللبس الزراعي مستمر في التاريخ. ليه؟ لان هو من ساعه لما تم اختراعه ما تمش التغيير فيه. الجلابيه هي لبس الدلتاويه والصعايده، الفلاحين اللي عملوا الحضاره المصريه القديمه واللي كانوا بيسكنوا وادي النيل والدلتا. طب تصميم الجلابيه المصريه جه منين؟ المصري استوحاه ازاي؟ شكل الجلابيه المصريه منحدر من الملابس الفضفاضه اللي اضطر ان المصري يلبسها علشان يستر جسمه من حراره الشمس، وعلشان يبقى لبسه فضفاض فيقدر يتحرك يزرع ويحصد، وفي نفس الوقت ومع تطور السنين بدا ان هو يطرزها وبدا ان هو يرسم هويته عليها. جلابيه في الصيف قطن او كتان خفيف، وفي الشتاء بتبقى صوف او قطن تقيل. تصميم الجلابيه المصري بيبقى من غير ياقه وبتبقى فتحه من النص، والكمام دايما بتبقى واسعه، وطول الجلابيه بيبقى طول مناسب جدا بيبقى لغايه عرقوب الرجل، ولا الجلابيه بتبقى طويله ولا الجلابيه بتبقى قصيره. الاختلاف بين جلابيه الدلتاويه وجلابيه الصعايده ان جلابيه الصعايده بتبقى فضفاضه وواسعه اكتر، وجلابيه الصعايده بيبقى فيها تطريز وشغل اكتر، ولكن جلابيه الدلتاويه بتبقى ابسط وشغلها اقل، وبتبقى متفصله على الجسم اكتر، ما بتبقاش بنفس الوسع بتاعه جلابيه الصعايده، ولا هي بكميه التطريز ولا الزخرفه دي. الجلابيه ما كانتش لبس الفقير او لبس الغني، لا دي كانت لبس من الغفير للوزير. الاتنين نفس التصميم، ولكن اللي يفرق الفقير من الغني هو تكلفه القماش وتكلفه التطريز والشغل اللي بيبقى في الجلابيه. يعني ممكن انت دلوقتي علشان تلبس جلابيه نظيفه قوي قوي وتبقى غاليه ومتكلفه، انت ممكن مثلا تصرف لك في الموضوع ده كتكلفه قماش وكتكلفه تصميم وتطريز ممكن تخش لك من 3 ل 10000 جنيه ويمكن اكتر. احنا كل ده بنتكلم في الجلابيه بس، انت لسه ما جبتش العبايه، لسه ما جبتش شال نظيف، لسه ما جبتش جزمه قلاجه علشان تناسب الطقم ده كله غير الاكسسوارات. فانت علشان تلبس لبس مصري قديم انت محتاج قرض من البنك. الجلابيه المصري برضو بمجرد ان انت تشوفها انت تقدر تحدد عمر الشخص ومكانته. يعني مثلا الناس الكبيره في السن كانوا دايما بيلبسوا الجلابيه البني والرمادي، والشباب الصغار في السن كانوا بيلبسوا الجلاليب اللي هو البيضه والكريمي. عندك مثلا في الافراح والمناسبات احيانا الجلابيه بتتلبس قطيفه، وفي المناسبات الحزينه الجلابيه بتبقى سوداء. انا عن نفسي هفضل طول عمري مفتخر باللباس المصري القديم اللي هي الجلابيه، وان هي جزء لا يتجزأ من كيان المصري ومن تراثه ومن تاريخه. وبتمنى الفتره الجايه ان كل الاماكن في مصر تنورماليز موضوع الدخول بالجلابيه ده، او ان الجلابيه تبقى شكل معتاد على العين، ان الموضوع ملوش علاقه بالفلوس. انت ما تعرفش ثمن الجلابيه اللي تبقى على الراجل الصعيدي او الفلاح ده كام، ولا تعرف الجيوب والسياله اللي جوه دي بتبقى شايله كام رزمه. فالجلابيه اصلنا احنا كمصريين اللبس اللي احنا بنلبسه اليومين دول ده بقى اللي فعلا مش بتاعنا. الموضوع كبير ومهم، موضوع تراث وهويه. وللعلم انا صورتي بالجلابيه هتفضل على البروفايل كده، مش لازم ان انا استنى مثلا حدث مهم عشان انزل صورتي بالجلابيه، لا انا صورتي بالجلابيه كده من فتره كبيره وهتفضل هي محطوطه برضو بالجلابيه الصعيدي على الفاضيه والمليانه بالجلابيه. وكان معكم حراس كابتن مسلم، ويلا اقعدوا بالعافيه.